بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق سلطانا نصيرا وجعلني إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا
وقل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا